السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين قناة تعليم أنفو. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي كيتعلق هاد المرة بواحد الظاهرة اللي كنعانيو منها، هو ظاهرة الاحتباس الحراري، لو ريشوفمون كليماتيك ou bien le réchauffement planétaire. فوالا ان شاء الله غنشوفوا الأسباب ديال الاحتباس الحراري وكيفاش نقدو نتخلصوا او لا يعني on diminue يعني l'effet ديال le réchauffement climatique. Voilà. غنبداو بأول حاجة. qu'appelle-t-on le réchauffement planétaire? Donc le réchauffement planétaire est l'augmentation de la température globale de la planète qui provient de l'accentuation de l'effet de serre. وشنو هو l'effet de serre؟ l'effet de serre normalement هو الاحتباس الحراري بمعنى آخر. دونك المفهوم، نعطيكم واحد المفهوم ديال الاحتباس الحراري. الاحتباس الحراري هي واحد الزيادة في درجة ديال الحرارة ديال كوكب الأرض، يعني درجة الحرارة ديال الكوكب كتزاد مع مرور الزمن بسبب ديالاش ديال النشاطات البشر ديال الإنسان، حيث كترتفع درجة الحرارة الغازات المنتشرة في الجو الموجودة داخل الغلاف الجوي، بحال مثلا ثنائي أكسيد الكربون والديوكسيد دو كربون والغاز الميثان، الغاز الميثان لو سي اش 4. وهذا الشيء كيؤدي الى ارتفاع درجة الحرارة ديال الأرض وإحداث تغييرات في المناخ بشكل عام. وقاموا بزاف ديال العلماء بدراسة ديال التأثير ديال الغازات الدافئة على زيادة درجة حرارة الأرض، بحيث أن مثل هذه الغازات اللي كتنتج بسبب الحرق ديال الوقود الأحفوري وكترتفع النسبة ديالها في الغلاف الجوي بشكل ملحوظ. فوالا نكملو. Même si le réchauffement est global, il n'est pas uniforme à la surface de la Terre. Qu'est-ce que l'effet de serre? هو اللي قلناه دابا. Sans l'effet de serre, sa température de la Terre ne dépasserait pas le moins 18 degrés Celsius. Ce phénomène naturel qui permet d'avoir une température moyenne 15 degrés Celsius sur la Terre et favorise le développement de la vie. Maintenant, هذا هو l'effet de la serre. Le soleil envoie de l'énergie sous forme de rayonnement de la Terre. يعني الأشعة الشمس كتعطي الأشعة ديالها la Terre. وشنو كيوقع؟ Une partie de l'énergie envoyée par la Terre est renvoyée vers l'espace pendant que l'autre est absorbé par l'atmosphère. Avec l'atmosphère qui متصلينا دوك الأشعة ou par le sol. Au contact du rayonnement هنايا reçu, la Terre se réchauffe. يعني كتبدا تسخن. À l'inverse, la Terre se refroidit en renvoyant vers l'espace de la chaleur sous la forme d'un rayonnement infrarouge. Donc هنايا عندنا واحد الكنز في الغلاف الجوي ديالنا، هو طبقة الأوزون. هاد طبقة الأوزون الدور ديالها هو شنو؟ هو أنها كتمتص ليا الأشعة الخطيرة، الأشعة اللي ما خصهمش يدخلوا الكوكب ديالنا. الدخول ديالهم الكوكب ديالنا كيعطينا بزاف ديال المخاطر على الصحة وعلى البيئة ديالنا. دونك شنو كيديروا لنا هاد لاكوش اللي هي الدوزون اللي كتتواجد في الستراتوسفير؟ كتمتص ليا هاد الأشعة الخطيرة وكتخلي تدوز الأشعة اللي حنا محتاجين لها بحال الفيتامين دي. اللحظة اللي كيوقع فيها التلوث
هاد الطبقة هادي ديال لوزون كتبدا تندثر، وبالتالي كنحصلوا على واحد لو ترو دوزون. اترافير هاد لو ترو دوزون هاد لي غايون الترا فيولي كيبداو يدخلوا لنا في لو سول، ومن كيدخلوا لنا لو سول راه كيوقعوا لنا كوارث يعني خطيرة جدا. Donc, la plus grande partie de ce rayonnement est piégée par certains gaz présents naturellement dans l'atmosphère, gaz effet de serre, réchauffement ainsi la base atmosphère. Donc, pourquoi la température de la planète augmente? علاش درجة الحرارة ديال الأرض كتزاد؟ Aujourd'hui, la quantité de gaz à l'effet de serre est de plus en plus importante. Les activités humaines مثلا الصناعة والوسائل ديال النقل et nos modes de vie émettent de plus en plus de gaz à effet de serre comme le dioxyde de carbone. هاد لو ديوكسيد دو كربون هو واحد الغاز كيجينا من بزاف ديال المصادر، ومن اهم هاد المصادر هادو هما لي زيزين، هما الدخان ديال السيارات، هما الحرق ديال النفايات، هما يعني الغازات اللي كتكون في اللي كنطرحوها في لي شوميني، الاحتراق ديال المواد العضويه وبزاف ديال الحوايج. دونك لا بروباغاسيون ديال هاد لا موليكول هادي ديال سي او 2 كتعطينا ليفي دو سير، الاحتباس الحراري. هذا هو السبب ديال الاحتباس الحراري، هي ارتفاع النسبه ديال سي او 2 في الجو. وان فوا كترتفع هاد النسبه، هاد سي او 2 كيبدا يمتص ليا الاشعه ديال الشمس. ان فوا كيبدا يمتص ليا الاشعه ديال الشمس، درجه الحراره ديال الارض كتبدا شيئا ما في ارتفاع. Plus de gaz à effet de serre signifie un effet de serre naturel accentué et donc une augmentation de la température globale de la planète. Voilà. Les différents gaz à effet de serre n'ont pas toutes la même origine. Principal gaz ou CO2 issu de la combustion des énergies fossiles بحال مثلا البترول والفحم والغازات، et la déforestation هو يعني قطع الأشجار والديمينيسيون من المساحة الخضراء ديال الغابات. دونك كما كتشوفوا معايا هنايا النسبة ديال سي او 2 المنبعثة في الجو كتمثل 76.7%. لا ماجوريتي ديال هاد لي غاز هادي هي ديال السي او 2. السي او 2 هو السبب ديال الريشوفمون كليماتيك بحال كتشوفوا دابا 76.7% ديال هاد السي او 2. وكيجيو غازات اخرى اللي الدور ديالها خطير ولكن ما كنلقاوهمش في الجو بنسبه مرتفعه بحال السي او 2. كيجي من موراها الغاز الميثان اللي كيكون في الغالب يعني كيطرحوه المعامل. ابري كيكون NO2 N2O كيتمثل بالنسبه ديال 7.9%. هذا فقط كيجيونا من لي شون اغريكول، ما كيكونش بواحد النسبه كبيره والتاثير ديالهم ما كيكونش حاد بحال السي او 2. وكيبقى لنا غاز فلوري يعني جاي من الفلور ب 1.1، ما كاينش تاثير كثير في هذا الصدد هذا. دونك كما كتشوفوا معنا لي سي او 2 فين كنلقاوه في الدخان ديال لي موين دو ترونسبور ولينيرجي فوسيل بالنسبه ديال موين ترونسبور 56.6%، وكنلقاوه في الدخان ديال بعض المصانع و ان دو او كنلقاوه في لي شون اغريكول. دونك اللحظه هنا ملي كيكون ديفوريستاسيون ولا ديال ديفيجيتاسيون، هنايا القطع ديال الاشجار. وكنعرفوا ان لا فوتوسينتيز شنو كتعطينا لو ديوكسيجين وكتاخذ لنا سي او 2 هذاك الشيء اللي كنطرحوه. الوغ اللحظه اللي كنجيو كنقطع الاشجار، هذاك المساحه الخضراء اللي كانت
كتعطيني الاو 2 يعني او 2 بنسبه قليله يولي في الجو، يعني ما كاينش واحد الاليمون اللي يعطينا لو ديوكسيجين بحال الغابات وحنا جالسين كنقطعوا فيها. دونك وما كاينش هاد الاليمون اللي ياخذ ليا السي او 2 من غير الغابات، وحنا كنقطعوا هاد المساحه الخضراء اللي كتعتبر واحد المتنفس ديال هاد الكره الارضيه. دونك هنايا لو موين ترونسبور يعني par le monde 26%. Transformation ديال les énergies كيعطينا واحد 12%. Industrie كيعطيونا واحد 22%. وكاين الريزيدونسيال تيرسيير واحد 19%. وكيبقاو لنا لي شون اغريكول كيعطيونا بوليسيون ديال واحد النسبه ديال 21%. فوالا. Quelles conséquences? Donc les conséquences ديال الاحتباس الحراري. دونك الاسباب ديال الاحتباس الحراري كاين بزاف ديال الاسباب، هي اسباب كثيره ومتنوعه، وتحدد مفهوم الاحتباس الحراري بشكل عام وفقا لوكالات حمايه البيئه. فان اسباب الاحتباس الحراري مشتركه بين الانسان والطبيعه، والتاثير ديالها خطير جدا على كلا الصعيدين. ومن بين الاسباب ديال الاحتباس الحراري هما محطات الطاقه اللي كيعطيونا الاحتباس الحراري. هي محطات الطاقه كتكون مسؤوله بشكل كبير عن النسبه ديال الغاز ثاني اكسيد الكربون في الغلاف الجوي، وكنكون موراها الوسائل ديال النقل بنسبه لا باس بها من انبعاثات الغازات الدافئه. كتجي وسائل النقل الاشخاص والبضائع، وكتكون عاوتاني موراها التلوث ديال الزراعه كتدخل فيها تربيه المواشي، وكتطلق كميه كبيره من غازات الميثان وثاني اكسيد الكربون في الجو. وعاد كنقول كما قلنا الازاله ديال الغابات اللي كتستهلك المهم اللي كتعطينا الحصول على الخشب، مواد البناء والاوراق، وكتزيد عاوتاني حتى هي من ثاني اكسيد الكربون، والتنقيب على النفط والنفايات اللي كنحرقوها. هادشي كامل هما كونسيكونس ديال الاحتباس الحراري. دونك انا عطيت بزاف ديال العناوين. مثلا العنوان الاول هو البيرتورباسيون دي زيكيليبر كليماتيك، لي زيفينمون دو فوري بريسيبيتاسيون augmente. وكاين لي زيفينمون كليماتيك اكسترن بحال الجفاف، لي شيسريس، كانيكول، الاعاصير ولي طومبيت. ils semblent se multiplier يعني كيتكاتفوا مره. La perturbation des équilibres écologiques, مثلا perturbation de certains événements printaniers, pente ou migration plus précoce. Les fontes des glaces، مثلا السبب ديال الاحتباس الحراري من الاسباب هو يعني الانصهار ديال القطب الشمالي والقطب الجنوبي. هاد الاقطاب هادو كيكون فيهم واحد القمه جبليه كبيره. الوغ اللحظه اللي كيكون فيها ارتفاع ديال درجه حراره الارض، شنو كيوقع لهاد الاقطاب هادو؟ كيولي انصهار ديال هاد الجليد. اللحظه اللي كيولي انصهار ديال هاد الجليد، النسبه ديال الماء على سطح الارض كتبدا ترتفع، وهنا كنحصلوا على دي غروند تسونامي اللي ممكن يديو لنا بزاف ديال الدول. قلنا لي فون دي غلاس دي غيرلاند او لانتاركتيك. L'Antarctique, aucune diminution des glaciers de montagne et de la couverture de neige. Les risques pour les sociétés humaines, élévation des océans كما قلنا، les océans كيرتفعوا شويه على سطح الارض. nettoyons certaines zones basses بحال مثلا الدول اللي يقدروا يمشيو هما لي بيبا ولا المالديف. impliquant le déplacement des millions de personnes. هنا يولي النزوح ديال العديد من السكان يبداو ينزحوا.
وعيدوا يهاجروا من البلدان ديالهم. هذا من بين المشاكل الكبرى. Répercussions sur le rendement agricole. Le rendement agricole يولي يعني قليل, menaçant les ressources alimentaires dans les pays déjà fragiles, écono حساسين. Fragilisation ou destruction des habitants ou des habitations à cause des événements climatiques externes, l'ouragan. Augmentation des sécheresses dans les pays du sud, rendant l'accès à l'eau potable difficile. يعني الجودة ديال الماء صالح للشرب أتولي très difficile باش نلقاو ماء صالح للشرب. هادو كاملين مشاكل غادي نعانيو منها يعني بسبب le réchauffement climatique. Donc les mesures pour limiter le réchauffement climatique كيفاش نقدو يعني نتخلصوا من هذا لو ريشوفمون كليماتيك. العالم فكر وقرر انه يدير دي كونفيرونس يكون مجموعين فيهم الدول كاملين, الدول المتقدمه والدول العالم الثالث كلهم يتجمعوا باش يشوفوا دي سوليسيون اللي يمكن ناخذوهم considération pour diminuer le taux ديال le CO2 dans l'atmosphère. هنايا باش فكر العالم ودرنا دي كوب. هاد لي كوب هادو هما سو سون دي كونغري اللي كيكونوا كل سنه في كل دوله. وكانت عندنا دارت واحد الكونغري هنايا في مراكش اللي هو لو كوب 22, وكانوا بزاف ديال الحويجات مزيانين اللي خديناهم من هذا الكوب. Donc depuis 1995, la communauté internationale se réunit chaque année pour débattre et prendre des décisions politiques pour lutter contre les changements climatiques. Malgré cela, aucun accord international à même de limiter la crise climatique n'a été signé à ce jour. العكس, داروا بزاف ديال الحويجات, ومن بين الحوايج اللي خاصنا نحترموهم, on doit les respecter, c'est que باش نقللوا شويه من انبعاث ديال غاز CO2 كاين بزاف ديال النقط اللي وصلنا ليهم. اول حاجه هو اي حاجه في النفايات ما خصهاش تحرق. دونك كيكون واحد لو ترياج, on doit trier et puis recycler. مثلا في لا بوبيل ديالنا كيكونوا بزاف ديال لي زيليمون, بابيي, كيكون بلاستيك, كيكون ميتو, كيكونوا ماتيير اورغانيك, وكيكونوا لي فيغ. هادو علاش ما نديروا لهمش لي سيباراسيون, وكل شركه مختصه في هذا الميدان هذا تجي وتاخذ لا ماتيير بروميير وتعطينا واحد لو ريسيكلاج, ونحصلوا على واحد ان برودوي افيك ان نوفو ديزاين اللي مثلا نقدر نستعملوه ونصدروه. لانه بعض البلدان الاوروبيه مثلا المواد العضويه يعني كيخرجوا منها دي زونغري, هي اسمده, وكيصدروها لنا وكنستعملوها في لاغريكولتور, وكيعطيونا بعض مثلا الريسيكلاج ديال البلاستيك, وكيخرجوا واحد البلاستيك بدات ذو جوده يعني مزيانه. هذه من ناحيه ديال اعاده التدوير. كاين كيفاش نتخلصوا من دوك الغازات اللي كيعطيوها لنا المصانع. دونك هذوك الغازات اللي اون فوا كيخرجوا للاتموسفير ils sont accompagnés par la vapeur d'eau, وكنحصلوا على امطار حمضيه. هنايا قرروا انه كل مصنع نديروا له واحد المصفات, واحد الفلتر يكون على سورتي ديال شاك اوزين. هذاك المصفات كتحاول انها تصفي ليا وتمتص ليا جميع الغازات السامه, وتطرح ليا الغازات اللي ما عندها حتى شي تاثير على الجو.
وبخصوص وسائل التنقل حنا مشينا في واحد الطريق، سورتو المغرب مشاو في واحد الطريق كبير بزاف ديال يعني نخدموا بالطاقه الشمسيه وبالكهرباء. حنا كنحصلوا درنا لي تران ديالنا بالكهرباء، لو ترامواي بالكهرباء، بعض الشاحن الحافلات لي بيس حتى هما بالكهرباء. وقريبا قريب نحصلوا على سيارات كيتمشاو بالكهرباء وعندهم واحد لو روندومون حسن من الغازوال او لا ليسونس. مزيان، هذه ايطاب مزيانه باش نقلوا من انبعاثات ديال الغاز سي او 2. كاين اوليو باش نحرق ولا نحرق واحد الشاربون للتدفئه، كاين واحد لو شوفاج الكتريك حتى هذا مزيان. وكاين بزاف ديال الحويجات اللي نقدروا نتغلبوا عليها. نورمالمون هذا الغيشوفمون كليماتيك اللي كيجي لنا انطلاقا من التفتت ديال طبقه الاوزون. طبقه الاوزون كنعتبروها بحال واحد الجرحه، الى داويتيها راه تولي سولمون اون سيكاتريس، يعني غتجمع وتولي اون سيكاتريس. ما داويتيهاش راه كتزيد في البروباغاسيون ديالها. لا ميم شوز هنايا، هاد الترو دوزون الا قللنا شويه من انبعاث ديال هاد الغاز هذا راه يولي اون سيكاتريس، يعني نرجعوا ليطا انيسيال ديالنا وغنتفاداو بزاف ديال الظواهر الطبيعيه اللي قدو يكونوا ضد الحياه ديالنا في هذا الكوكب هذا. نورمالمون نتمنى نكون وضعتكم في الصوره. هذا هو لو ريشوفمون كليماتيك والاخطار ديالو. الاخطار ديالو وخيمه جدا. دونك نتمنى كل واحد يقدر يصلح نفسه اي يصلح المجتمع ديالنا وننقذوا الكوكب ديالنا من الاندثار. الا زدنا في اللاوعي وفي يعني في تخريب الطبيعه، دونك نوضعوا الحد ديال الحياه ديالنا على سطح الارض. ونتمنى اللي عنده دي كيسيون ما ينساش يقولهم لي في لي كومونتير، انا نجاوب على جميع لي كيسيون دوموندي. ونضربكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله. معكم امين من قناه تعليم انفو. على بروشين.